تعرف ايه عن الطب، عن حركه الكون، عن الرياضيات، عن الكيمياء، الفلسفه؟ تعرف ايه عن الحب، عن الحق، عن العدل؟ المثل بيقول لك صاحب بالين كداب. ازاي بقى ابن رشد كان صاحب كل البلاد دي؟ ده انا يا استاذ الفاضل برجع من شغلي بكون عاوز اتقتل نوم وبفعل وضع انا بقالي يومين ما بنامش لما اي حد بيتكلم جنبي. انت بقى فاضي وشغوف لدرجه انك تبقى عالم بكل العلوم الانسانيه دي؟ وديسكليمر كده يا جماعه، اول 3-4 دقايق وحبه هيكونوا بس بديهيات حماده هلاليه، حاول تعذرني كده. هنتكلم فيها عن فكره الفلسفه اصلا بعيدا عن السينما، وهنتكلم في الاخر عن سؤال ايه هو هدف الفلسفه اصلا، وهل هي حلوه وبسمسم ولا استغفر الله يا رب ايه السيره الوحشه دي؟ وده مش عشان حاجه، بس عشان للاسف الشديد احنا عايشين في زمن مش عارفين له راس من رجل، لدرجه اننا بنرجع لزمن ما قبل العصور الوسطى، مخليه الواحد عاوز يجيب سرادق بمكبر صوت ويقول يا جماعه ايه هي الفلسفه وايه هي اصلها، وحاجه كده مخلياك عايز تخترع العجله من جديد. نرجع تاني بقى لابن رشد. ازاي واحد بس كان بيعرف يعمل كل ده؟ طبيب جراح وقلوب الناس يداويها، وفي نفس الوقت كان محامي وقاضي القضاه في الاندلس، في نفس الحين كان عالم فقه واصول ورياضيات وفلك. طب ازاي ده؟ حتى العقل ما يصدقش ان في انسان يقدر يستوعب كل الحاجات دي. بس اللينك ما بين كل ده انه كان حاجه واحده بس، انه كان فيلسوف. ومش هو بس، حتى الحسن بن الهيثم اللي اتعمل له شاوت اوت في المصير عن اختراع الكاميرا بانعكاس الضوء برضه كان نفس الكلام، طبيب عيون وهندسه ورياضه وفيزياء وفلكي وادراك بصري، بس برضه كان فيلسوف. بص الفلاسفه اللي هنحكي عليهم كتير، هنرجع تاني كده لابن رشد. بس ليه مستطاع الطعزي مثلا كان بيتكلم مع تلاميذه في البيضه والحجر عن الاستهلاك الاقتصادي، وان لازم الانسان يحد من شهواته ومتطلباته والا يبقى بهيم بيحش في النجيله، لا النجيله بتخلص ولا البهيم بيشبع. برضه حاجه واحده هي اللي خلته يعمل كده، دراسته للفلسفه. هو استاذ فلسفه اصلا، وده اللي يخلينا نسال سؤال، ازاي الفلسفه تخليك تعمل كل ده اصلا؟ ايه التوهه دي؟ ده احنا حتى عندنا يا علمي يا ادبي، يا هتدرس فلسفه ومنطق وعلم نفس واجتماع، يا تدرس احياء وكيمياء وديناميكا واستاتيكا وفيزياء. فازاي الناس دي كانوا فلاسفه واطباء ومهندسين ومعماريين ومحاميين في نفس الوقت؟ هصدمك في نص ونهايه الحلقه واقول لك ان حتى وانت محامي ولا ممثل ولا مهندس وشايل مسطره حرف تي، فانت لازم تبقى فيلسوف وعلى درايه بعلم النفس في نفس الوقت. فاشمعنى الفلاسفه دي كلها بيتكلموا في ما لا يعنيهم وبيطلعوا نظريات بتتفوق على اللي سبقوهم؟ عشان الحل في الفلسفه. الفلسفه هي مش اصل علوم الدنيا وبس، الفلسفه هي كل علوم الدنيا. تعال مثلا احكي لك حكايه تانية عشان اثبت لك ان الفلسفه هي مش بس اصل العلوم، لا دي كمان هي اسمى واعلى واقصى مرتبه علميه في العلوم اساسا. استاذ مستطاع الطعزي في الفيلم اللي كان بيعمل دكتوراه في الفلسفه اللي هو اصلا استاذ فيها. انت نفسك دلوقتي يا سيدي لو حبيت تعمل دكتوراه في الحقوق، الكيمياء او السياسه والاقتصاد، تعرف مؤهلك هيبقى اسمه ايه؟ هيبقى اسمي معايا دكتوراه في التخصص ده. ايوه، يعني ايه دكتوراه؟ يعني لو انت معاك دكتوراه في الاقتصاد هتبقى عارف نسبة التشريح اللي في ورقة الدولار، وتعرف القطن في ورقة الدولار نسبته قد ايه مثلا، ولا نسبة البلاستيك اللي على ورقة ال10 جنيه اللي عليها مسجد الفتاح العليم. لا طبعا، بتدرس فلسفة وعلم نفس المستهلكين، زي مثلا السلوك الاقتصادي، اللي هو ليه مثلا في حاجة اسمها اقتصاد تفاخري، وليه في شاب من الطبقة التحت المتوسطة او الفقيرة يعافر مش عشان يحوش ولا يستثمر، لا عشان يجيب ايفون. ده بكل بساطة عشان عايز يرتقي ظاهريا لطبقة اعلى. كل ده علم الاقتصاد اللي بيقوم وبتموت فيه دول ما يصلحش ولا ينفع من غير الجانب الفلسفي وعلم النفس منه. حتى اختصار شهادتك او مرتبتك العلميه لما بتبقى معاك دكتوراه اسمها ايه؟ PhD. والPhD يعني ايه؟ يعني ترجمتها فيلوسوفي دكتور. يعني حضرتك وبكل بساطه هتكون معاك دكتوراه في فلسفه الشيء نفسه. يعني مستطاع الطعزي اللي كان بيعمل دكتوراه في الفلسفه فهو بيتفلسف في الفلسفه نفسها. وهي دي فكره الدكتوراه، انك مش بتبقى عندك مجرد علم هائل وكبير بالشيء، لا، لانك بالفعل اتعلمته في الكليه وعملت عليه ماجستير كمان. بس انت هنا بتتعلم مش الشيء، انت بتتعلم فلسفه الشيء. فانت متخيل الفلسفه هي اعظم علم في الدنيا لدرجه قد ايه؟ لدرجه ان انت لو اتعلمت اي حاجه تانية في الحياه وعاوز تاخد اعلى مرتبه فيها فانت بتتعلم فلسفتها. اي انسان فينا لما بيتكلم فهو بيخرج من بقه مش مجرد كلام، بيخرج فلسفته الخاصه. الا بقى لو كان الانسان ده بيسمع زياد زازا، ده استثناء يعني. فحاول تعذر اي حد طالع له ديل وبيقول لك ايه هتتعلم فلسفه ليه؟ هتبقى فيلسوف يعني؟ بروح امك هبقى فيلسوف عادي، لان الفلسفه مش ماده انت كنت في ثانويه بتاخد لها ملزمه تحفظ وتدش اللي مكتوب فيها وتلاقي نفسك درجه عاليه وخلاص. الفلسفه من غيرها ما تعرفش تقول كلمه، ما تعرفش تاخد حقك في محكمه، ما تعرفش تبني مبنى. علم النفس من غيره ما تعرفش تحقق هدفك كمعماري من المبنى اللي انت بتحاول تبدع فيه. لان بكل بساطه الفلسفه مش داخله في كل حاجه، لا، الفلسفه هي بدايه تكوين اي علم تاني. يعني من غير مبالغه، لو انت عالم ومعاك نوبل فما ينفعش اصلا تبقى عالم في ايا كان مجالك من غير ما تكون في الاصل فيلسوف. لان في علمك وفي اكتشافك الجديد للبشريه انت بتكون قريت عن نظريات وفلاسف كتير لناس قبلك، واكتشافك اللي بتكون اخدت عليه الجايزه واللي بيكون جديد للبشريه هو ده اللي
بتاخد عليه جايزة نوبل، زي الفيمتو كيمستري كده لزويل. لو زويل كان مسلم روحه بس للفلاسف والنظريات اللي قبل منه وما تفلسفش عليهم ووجهة نظره وفلسفته الخاصة، ما كانش اخترع الفيمتو ثانية ولا كان اخد جايزة نوبل. جاليليو كان راجل فيزيائي وفلكي، ايه اللي يخليه يثبت خطأ نظرية ارسطو اللي كان ربه اله في وقته بالنسبة للناس، واللي الاختلاف معاه كان على طول اتهام بالهرطقة والكفر؟ كانت حاجة واحدة بس، الفلسفة هي اللي خلته يكتشف خطأ نظرية ارسطو في حركة الارض، اللي اكتشف ان الارض واحد من الكواكب اللي بتدور حوالين الشمس في الوقت نفسه اللي بيدور فيه الكوكب حوالين نفسه. المنطق هو اللي خلق الثورة اللي عملها برتراند راسل في دراسة الرياضة في بداية القرن العشرين، هو اللي خلى فيزياء الكم والنظرية النسبية يتطوروا، مما ادى لتطور العلوم الرقمية النهاردة ودلوقتي حالا زي البرمجة والاي اي اللي بيجيبوا فلوس زي الرز ودولارات قد كده. فالعلاقة بين العلوم الانسانية والمعارف علاقة متداخلة لأبعد حد، وكل حاجة سبحانك يا رب ليها علاقة بالتانية بالضرورة. لازم تبقى ليك في العلوم الانسانية اصلا عشان تقدر تبتكر. هي دي الفلسفة الوحشة البعبع اللي بتخوف يا جماعة، وهي دي الفلسفة اللي زي ما بنقول كده ومن العلم ما قتلت مستطاع في مصدر رزقه ولقمة عيشه. وعشان كده شفنا الشارع المصري اللي ساده الجهل والخرافات والهبل والهطل، مش عشان احنا جهلة والجاهل لازم يبقى موجود في الحياة، زي ما برضو محتاجين يكون معانا في الحياة ناس بتدرس حوسبة وميكنة، بس الجاهل محتاج الفلسفة عشان تنور له طريقه، ولكن الخرافات زادت عشان بس غابت الفلسفة في حياتنا. ايه ده؟ يعني هل مستطاع الطعزي استاذ الفلسفة كان طيب، كان حنين وما كانش دجال كبير؟ والله يعني هسرد لك القصة ونتناقش مع بعض. في البداية تعال نشوف فلسفة مستطاع الطعزي اللي هو ايه اصلا. زي ما قلنا بيحضر دكتوراه في الفلسفة، يعني بيتفلسف في الفلسفة نفسها، والمفروض اي حد بيعمل دكتوراه انه يقدم استنتاج من ابداعه الخاص بناء على الفلسفات القديمة زائد فلسفته الحرة الشخصية في الحياة عشان يخرج باستنتاج جديد بالفلسفة بتاعته. عشان كده الراجل رغم ان عنده عيلة كبيرة في نفس الوقت فلسفته في الحياة بتقول ان كل ده هباء، كل ده كتير على انسان واحد استهلاكه من الاشياء في الدنيا زهيد وطفيف. شخص صادق نقل رسالته وفلسفته في الحياة لتلاميذه وما خافش، وامرهم انهم يحدوا من استهلاكهم الاقتصادي في الحياة، اكل شرب شهوات ملذات، حتى لو ده هيتعارض مع المصلحة العامة لكانتين المدرسة او ده نفسه يكلفه انه يتأذي في شغله من ناظر المدرسة. وبرضه سكن في شقة فوق السطوح مش عشان حاجة قد ما عشان يثبت لنفسه انه قادر يحد من استهلاكه، زائد انه ينفي للناس خرافة العفاريت واشتاتا اشتوت اللي سكان العمارة ماشيين بيها وخايفين من الشقة اللي جواها بعبع دي. كل ده شيء جميل وعظيم، خصوصا ان الطلبة بتتأثر بفلسفته في الحياة وبتقول لمدير الكانتين انهم متفقين مع فلسفة استاذ مستطاع من الحد من الاستهلاك، وانهم ما ياكلوش ويشربوا زي البهايم في حاجات غالية متقدمة للطلاب بالسعر السياحي. عشان كده بيحصل ايه؟ تعرف بيحصل ايه المستطاع الطعزي؟ انت شايفه هنا يا دوب اترفد من مدرسته بعد التحقيق وخلاص، ولكن رفضه استاذ مستطاع كان بمثابه الاعدام والاقصاء، زي ما حصل مع مين؟ زي ما حصل مع الفلاسفه القدامى بالظبط. جاليليو مثلا اللي فضل تحت الاقامه الجبريه بسبب نزاع الكنيسه البروتستانتيه اللي كانت مستحدثه في اوروبا واللي كانت ضد نهج طائفه الكاثوليك وافكارهم، عشان كده اتهموه بالهرطقه والزندقه. هتقول لي انت كبرت الموضوع يا برنس، الراجل يا دوب اتحقق معاه وتوقف عن العمل. هقول لك ركز، هو توقف بدافع ايه؟ ده شيوعي يا فندم. ايه صدقني، شيوعي يبث وينفث. سين، هل أنت تلقن التلاميذ المبادئ الشيوعية؟ وتهمة الشيوعية في الوقت ده من الزمن كانت بمثابة الهرطقة والزندقة، زي ما حصل بالظبط مع فلاسفة العصور الوسطى. الحكومة كانت لما بتقصي أي حد بدافع الدفاع عن الوطن ووحدة وسلامة أراضيه وعدم تقدير السلم العام، كانت بتلفق له قضية إنه شيوعي عشان يترمي في السجن لحد ما يبان له صاحب. كل ده عشان الناس كانت بتفكر، بتعترض، بتقدم فلسفتها في الحياة مش أكتر. فمش الحل بالنسبة لهم إنهم يقدموا نماذج تقدم رؤية نقدية للمجتمع، لا، هو لفق له قضية الانتماء لجماعة شيوعية زيه زي اللي حواليه وخلاص. فاللي بيعمله بعد كده مستطاع هو مش صدفة، هو الراجل ما قالش انا هسعى في الارض فسادا واكسب من على قفا الجهل وخلاص. فمستطاع لما شاف الجهل في العمارة بتاعته وقد ايه السكان والشعب كله مضحوك عليهم بالخرافات، قرر وهو قاعد مع صاحبه توالي انه هيغير مسار رسالة الدكتوراه بتاعته ويخليها عن الفلسفة والجهل. الدراسات الميدانية اللي انا عشتها فوق السطح لما سكنت في الأوضة خليتني اغير موضوع الرسالة بتاعتي وهفتح على موضوع يهم كل الناس. الفلسفة لازم تكون في خدمة المجتمع، الانسان الحائر بين العلم والخرافة. وهنا مستطاع شخص كويس عاوز يخدم بلده ومجتمعه بمعنى الكلمة، ينورهم ويفتح مخهم زي جميع الفلاسفة القدامى اللي اتهموا زي ما قلنا بالهرطقة والزندقة وخيانة الوطن والعبط ده. ولكن بعد ما بيتوقف من المدرسة وبيشوف الأموال الهائلة والطائلة، ففكك بقى من تحول شخصية مستطاع. بس الفيلم هنا قدم لك فكرة ايه اللي بيحصل في الحياة لو مفيش فلسفة. فمستطاع لو كان لسه في مكانه في المدرسة وبيخطب
بيخطب في الاطفال وبيعالج الناس بالايحاء زي ما كان بيعمل من غير فلوس عشان بس يستنتج في رسالته عن الفلسفه والجهل بشيء مفيد للناس، ما كانش كل ده حصل. ما كانتش كل الناس دي عاشت في جهل من اول الغساله لحد رجال الاعمال لحد الحكومه نفسها اللي بتاخد بركتها من صاحب الكرامه. فالراجل ما صحيش من النوم وقال عاوز يتربح من ورا جهل الناس، ولكن الواقع السياسي الديكتاتوري اللي عايش على حلم الملك زي العصور الوسطى هو اللي فرض عليه الاقصاء اللي حصل للفلاسفه القدامى. عشان كده ما بقاش ليه طريق غير الكذب على الجهله وبس، مما ادى الى ايه؟ مما ادى لجهل اكتر وخرافات اكتر، لان الواقع السياسي الديكتاتوري بيتغذى اساسا على جهل الناس بحقوقهم واجبارهم على المشيان في قطيع. الجاهل يفضل بروطه زي ما هو وحد تاني بيستنفع من ورا جهله، والشخص العادي ما يفكرش ولا يحلل. وافتكر ان طلع حد ذو قيمه وقامه واقرع تحديدا واتدخل في كام قرار انت نفسك خدته بقرار ذاتي حر، وطلع قال لك انت هتفضل مقاطع ماك كده كتير؟ لا يا استاذي، هجيب لي دلوقتي 2 بيج ماك عشان ما ازعلكش. فهو ده هدف الفلسفه، انها تحررك من كل اجنده بين قوسين حد عاوز يفرضها عليك. خلت الطلبه دول ياخدوا قرارهم بمحض ارادتهم في مقاطعه كانتين المدرسه اللي فرض عليهم اسعار باهظه. استاذ مستطاع وفلسفته الحره كانت هي وقود الطلبه اللي ممكن تكون الوقود اللي هيشعل هبو ونيران في وش اي حد بعد كده. طب اتحكم في الطلبه دي ازاي؟ بسيطه، نقطع عليهم الطريق اللي يحاولهم يفهموا اللي هو كان استاذ مستطاع بدل ما يتنمرضوا علينا. طب ايه اللي يحصل لو ما تمش قطع الطريق على استاذ مستطاع او ابن رشد اللي هنرجع له تاني كمان شويه، او اي فيلسوف تاني من اللي اتحكموا في العصور الوسطى؟ ده اللي هنسيبه في نهايه الحلقه. ولكن حتى بعيدا عن كل ده، ولما مستطاع بيتكتب عليه انه يمشي في سكه التربح من جهل الناس وكذب عليهم وعالجهم بالباطل، عالجهم بايه؟ عالجهم بعلم النفس برضه، اللي هو جزء لا يتجزأ من الفلسفه. الفيلم بقى ركن لي قصه الايحاء وتقبل الايحاء والخوف وكل الكلام ده على جنب، فالفيلم لعب بمعنى الكلمه على جانب علم النفس والاجتماع اصلا، وقدم لك اول حالات السوشيال انجينيرنج في الحياه. فاول شخصين اللي كانوا القهوجي والغساله لعب على مستوى ذكائهم الاجتماعي وحللوا مشكلتهم بالايحاء، ولما راح للمسؤول المرتشي كان مجمع معلومات عنه، وقبل ما يجتمع بيه بثواني كان بلغ عنه الحكومه اصلا عشان يثبت للناس التانيه اللي حواليه انه نبي وليه كرامات. ومش بس كده، لا، ده عمل صالون لطاروطه ب 300,000 جنيه بحالهم عشان يجمع له سيدات المجتمع ويعرف اسرارهم وخباياهم، وبعدها يقدر يضحك عليهم بالمعلومات اللي بالنسبه لهم هو اصلا عرفها بالويم او من كراماته وينهب فلوسهم بعد كده. مش انا لسه قايل لك على مصطلح اسمه سوشيال انجينيرنج؟ طب ايه اللي جاب القلعه جنب البحر؟ يعني ايه اللي جاب الهندسه والسوشيال اللي هو المجتمع او الاجتماع بعلم النفس اصلا؟ قال لا، ما احنا قلنا ان الفلسفه وعلم النفس ابتدوا وبعدها ابتدت كل علوم الدنيا. السوشيال انجينيرنج يعني ايه؟ يعني الهندسه الاجتماعيه. عامه ده مصطلح ليه علاقه بالبرمجه، وده يا سيدي زي الهاكرز اللي سرقوا اعظم بنوك في العالم، واللي لما اتحقق معاهم اكتشفوا المحققين ان هم كانوا بيعملوا ايه؟ بيكلموا مديرين ومديرات البنوك وشافوا بروفايلاتهم وحياتهم واهتماماتهم من خلال مواقعهم اللي بيشيروا عليها حياتهم، وممكن كمان يكونوا صاحبوهم او حبوهم او نزلوا معاهم ديتس، فبقوا بالنسبه لهم شخص موثوق فيه، وكمان بيشاركوه اهتماماتهم، فبالتالي مفيش منه خوف او قلق. فهنا بتحصل المصيدة، والهاكر يقدر يبعت بسنارته اي طعم للشخص التاني وهو مؤتمن، فيوصل لاي معلومه ايا كانت عن الشخص ده، بالتالي تحصل عمليه السرقه. وانا هنا ما بقولكش نستغل العلوم الانسانيه في هد الحضارات والدول، ولكن لو انت بتشتغل سايبر سيكيورتي وبتامن بلدك من مخاطر العدو المتربص وشغال ريد او بلو تيم، فلازم حتى وانت شغال مبرمج زي ما الدوله عايزاك تاخد $100,000 شهريا من بيتك انك تكون ملم بعلم النفس، لان السوشيال انجينيرنج اللي عمله المستطاع او الهاكرز او السايبر سيكيورتي ما هو الا علم نفس قبل ما يكون هندسه وبرمجه واكواد. السينما نفسها يا سيدي اللي هي من الفنون السبعه تسوى ايه لو ما فيهاش علم نفس؟ يبيعوا بطاطا كتاب السيناريو والمخرجين لو مش راسمين لك ابعاد نفسيه واجتماعيه وفلسفيه للشخصيات في الحواديت اللي انت بتشوفها. ده نجيب محفوظ يا جماعه الخير كان خريج اداب فلسفه، اكبر فيلسوف في بلدنا، واعذرني بقى عشان هصدعك بيه في حلقه قريب عن التعليم. الفلسفه هي اللي كونت كيان اسمه ابن رشد زي ما قلنا. ايه الحكمه اللي تخلي واحد يعتق شباب من حكم الخليفه عليهم بالاعدام ويقوي حجته قصاده حتى وهم مذنبين ومجرمين؟ غير الفلسفه، بس عشان الفلسفه هي الشوكه اللي واقفه تملي في زور كل الدكتاتوريين، الخليفه رفض حكم ابن رشد بالاعفاء عن المجرمين اللي صاحب المشكله نفسه اعفى عنهم، لان الدكتاتور عايز دم عن السمع والطاعه، الخنوع والخضوع، عاوز يلم حواليه شلل من اللي هيطبلوا وراه ويسبحوا بحمده لاجل تمديد عمره في الملك المنزل من عند ربنا بالنسبه له ده. حتى وابن رشد بينصحوا تملي ان اللي حواليه بيطبلوا له دول مجرد ارهابيين، فبرضه هيكونوا اول شوكه تتحط في ظهره. فما صدقش ابن رشد وسمع لهم هم لحد ما بيجندوا ابنه ضده ويخلوه عاوز يقتله عشان صدق الارهاب اللي هم راسمين
منه. عشان كده الاندلس ما وقعتش من فراغ، الاندلس وقعت من قرار الخليفه بحرق كتب وافكار ابن رشد اللي فيها ايه؟ كفر وزندقه وهرطقه، زي ما حصل بالظبط مع جميع الفلاسفه القدامى، وزي الفيلسوف الفرنسي اللي ترجم افكار ابن رشد لما اتعدم في بدايه القصه على ايد محاكم التفتيش. وانتهى المصير بايه؟ بحرق كتب وافكار ابن رشد في نهايه الفيلم، زي ما اتحرق كتب وافكار الفيلسوف الفرنسي اللي اتحرقوا فين؟ في بدايه الفيلم، واللي في نهايه الفيلم كانوا الاسبان على الابواب. فالقصه قالت ان العرب ابتدوا مما انتهوا عليه الغرب اصلا. الغرب دفعوا دم كتير واعدامات بالكم لفلاسفتهم اللي حاولوا ينوروا عقول شعوبهم من فساد حكامهم وكنايسهم زي البروتستانتيه والكاثوليكيه، والعرب انهوا حضارتهم بنفسهم لما حرقوا افكارهم وفلسفتهم عشان نفس الاسباب. وابتدينا مطرح ما انتهى الغرب، وانتهينا مطرح ما ابتدى الغرب من تطهره من مشاكله. كل ده بسبب الديكتاتوريه اللي ناقشها الخليفه وغشها من ديكتاتوريين العصور الوسطى، واللي ندم عليها لما شاف حضارته بتتهد قصاد عينه زي ما الاوروبيين حضارتهم اتهدت واتبنت بعدين. كل ده بسبب غرور الحكام وفكرهم ان الملك هيفضل مدى الحياه. وايه اللي خلاك تحط نفسك في المأزق ده؟ غروري. وده اللي يرجعنا للسؤال اللي طرحناه في الاول اصلا، هل الفلسفه اصلا حلوه ولا وحشه؟ بتهد ولا بتبني؟ خلينا نسال الاول، هل الفلسفه دورها اصلا انك تحل مشاكلك اليوميه؟ الاجابه لا، الفلسفه دورها انها تخليك تعرف اصلا سبب مشاكلك اليوميه، والحل ده ليه 1000 طريقه بعدين يا سيدي. تطرح اسئله تزعجك انت قبل ما تزعج اللي حواليك، تخليك تفكر ليه الشمس بتطلع من المشرق وليه بتروح في المغرب. الفلسفه دورها انها تشغل كل فصوص مخك وعقلك وتشغل الفكر النقدي جواك، وتخليك تسال وتقول ليه وازاي وامتى، ما تبقاش مغيب زيك زي اللي بيتقال له هس وشي وحا. دورها انها تقول لك فكر في اللي بتقراه مش احفظه زي نجيبه اللي كانت مقفلاها وكانت فاشله زي ما قلنا عليها قبل كده. خلت جاليليو ينتقد نظريه ارسطو في الحركه عشان يطلع بنظريه تكون هي الاصح بعد كده، لان الفلسفه هي ضد فكره اننا نوصل لنتيجه معينه وما ننقضهاش، ضد فكره ان 1 زائد 1 يساوي 2. تمام، انت عايز النتيجه تبقى 2 يعني، يبقى ما توحدليش الطرق اللي تؤدي للوصول للنتيجه دي، لاني لما فكرت فيها اكتشفت ان 2 زائد 0 يساوي 2، سالب 1 زائد 3 يساوي 2، ويمكن دي اسهل حسبه في مخي من طرق الحل بتاعتك انت. الفلسفه تخليك ما تسكتش لو سمعت حد يضللك ويقولك الدولار طلع ونزل، احنا ما بنلعبش هنا السلم والتعبان، وتخليك تحلل مشكلتك الاقتصاديه الحقيقيه اللي بتفهم بعد ما تحلل ان مشكلتك مش في عمله بلد تانية في اقصى الشمال الغربي من كوكب الارض، ولكن المشكله الحقيقيه في ضعف عملتك انت. حتى لو ما ركزتش في الفلسفه كويس وانت بتدرسها في ثانوي، فمليار المية هترجع لها لو اشتغلت ايا كان شغلك اللي بتشتغله ده في اي مجال. عشان كده اللي دمر الحضارات اصلا مش الفلسفه، لان الفلاسفه كانوا بيحاولوا يقلبوا نور للشعوب، لكن عدم وجود الفلسفه في المجتمع دمره ودمر اصل مستطاع الطيب وخلاه يروح في سكه الدجل، ودمرت الاندلس واسقطتها وضعفتها قصاد الاسبان. وزي ما قلنا هم ابتدوا مطرح ما ابتدينا، ولحد النهارده الاوروبيين بيكرموا الفلاسفه اللي اعدموهم اصلا كنوع من انواع الاعتذار على انهم انهوا حياتهم وحرقوا كتبهم. الفلاسفه اللي ماتوا على ايد كل الحكام سواء كانوا كاثوليك او بروتستانت كانوا وقتها بيمثلوا بعبع لاي حاكم موجود عاوز يلغي الفكره عن شعبه، بعبع النظام اللي بيحكم على مستطاع انه ما ينقلش افكاره لتلاميذه عشان يقولوا لا، لان لو قالوا لا على حاجه او رفعوا علم او ورقه ضد الاستهلاك وقالوا شعارات، بكل بساطه هيرفعوا ورقه ضد الحاكم نفسه في يوم من الايام. فعشان كده الحكام بياخدوا نهج اطمه احسن من نحته، وننهي ونكتم صوت اي حد بيحاول يفكر من بابه اصلا عشان نحمي الرعيه بتاعتنا من شرور انفسهم. وفي النهايه الحل واحد بس يا جماعه، إذا فسدت البيئة فلا بد للإنسان أن يحتمي بعقله لينجو من الفساد. وبس كده يا سيدي. دي كانت كل كلماتنا عن الفلسفه الوحشه الياعه خالص اللي بتهد الدول وبتخلي ركابها تضرب في بعض. واعذرني بقى لو اتكلمنا في بديهيات، بس يعني زي ما انت شايف اخر حاجه الواحد كان يتخيل انه يحكي فيها اصلا انه يتكلم في ابجديات زي اللي حكينا فيها دي. وبس كده يا سيدي، انتظرنا بقى في الجديد ان شاء الله، ويلا سلام عليكم. ولسه ياما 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 في عمرنا.